أنا غادي نشوفوا درس جديد في الميكانيك اللي هو حركة دقيقة مشحونة في مجال مغناطيسي منتظم. إذا قبل هذا غنشوفوا بعض العموميات، بعض الحوايج نشوفوا في الأول. فاش نقولوا دقيقة مشحونة نتكلموا على دقيقة دقيقة مشحونة. يعني دقيقة مشحونة يعني تحمل شحنة كهربائية، يعني فهي تحمل شحنة كهربائية، شحنة كهربائية كي. عندها واحد الشحنة كهربائية كي. هاد الدقيقة المشحونة ممكن تكون مثلا كمثلا إلكترون، قد تكون إلكترون، قد تكون بروتون كمشحنة نووية، قد تكون كاتيون بحال سي دو بليس، قد تكون انيون بحال سي ال موان. اذا كل دقيقه عندها كتله ديالها، والكتله كتكون ديالها كتله صغيره جدا فهي مهمله باعتبار ان الوزن سيكون مهمل كذلك، ولها شحنه. بالنسبه للالكترون يحمل شحنه سالبه هي ناقص او، عارفين بان هي الشحنه الابتدائيه اللي هي 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. بالنسبة للبروتون، هذا هو الرمز ديال البروتون، يحمل شحنة كي كتكون موجبة زائد أو. بالنسبة للكاتيون الأيون هذه الشحنة ديالو هي كتكون مكتوبة فوق منه هنا، كي كتساوي هي 2 أو. بالنسبة للأنيون هو كي يساوي ناقص أو، هذه كنسميها بالدقيقة المشحونة. عندنا كذلك مسألة واحدة أخرى، فالمتجهات. غادي ناخذ واحد الفضاء، مثلا فضاء متجه، فضاء متجه. هذا الفضاء المتجه فيه مثلا متجهات U، فيه متجهة V، وفيه متجهة W، بحيث عندنا بحال الشكل هذا هو، هنا كاين المتجهة E متعامدة مع المتجهة V متعامدة مع المتجهة W. إذا هذه المتجهات كاين علاقات بيناتهم. لاحظوا هنا أن المتجهة W عمودية على المستوى المكون من V و E، لكن نعرفوا ما يسمى بالجداء المتجه. شنو هو الجداء المتجه؟ أن U متجه V، هذه كنقراوها متجه كتعطينا هي W، يعني أن W يعني عمودي على المستوى المكون من في و اي. في هذا المنحى، مثلا في هذا المنحى هذا هو غنقول مثلا دابا، لاحظوا معايا مثلا في متجه دبليو، كتبت مثلا في متجه دبليو كتعطيني هي اي. درت مثلا دبليو متجه اي غتعطيني متجه عمودي على المستوى المكون من اي و دبليو غتعطيني هي في. هذا كيتسمى بالجداء المتجه، يسمى بالجداء المتجه. إذا كانوا عندنا مثلا واحد جوج متجهات، مثلا إي متوازية مع المتجهة في، هذه الحالة إذا كان في هذه الحالة غتكون إي متجه في غتعطيني متجهة منعدمة. نعم. كاين كذلك هذا الجدول المتجه عنده طريقة أخرى ديال الحساب. هنا المنظم ديال إي متجه في اش كندير؟ هو المنظم ديال اي فوا المنظم ديال في فوا القيمة المطلقة ديال السينوس اللي ما بين اي و في، الزاوية المكونة ما بين اي و في، هذا يسمى بالجداء المتجه. كاين هناك اصطلاح ديال تمثيل المتجهات. مثلا إلا عندنا شي متجهة في المستوى، مثلا شي متجهة في المستوى، إذا كانت متجهة في المستوى كنمثلوها بخط بحال هكا، كاينة في المستوى كنمثلوها بخط. إذا كانت شي متجهة كتشوف فيكم بحال هكا، هي متجهة كتشوف فيكم يعني داير بهذا الشكل هذا هو. في هذه الحالة هذه المتجهة كتسمى فهي إلى الأمام، إذا نمثلها بنقطة. إذا كانت شي وحدة متجهة إلى الأمام
كنمثلوها باستعمال نقطة. إلا كانت داخلة في السبورة بحال هكا، داخلة في السبورة بحال هكا، كنمثلوها بكروة دايرة وصلنا بهذه إلى الخلف. صافي. هذا فيما يخص التمثيل ديال المتجهات. عندنا كذلك نهضروا كذلك على المجال المغناطيسي. فاش نقولوا المجال المغناطيسي، قريتوه في الاولى باك. المجال المغناطيسي هي واحد الحيز من الفضاء، يعني واحد الحيز، واحد شي بلايصه زعما حيز من الفضاء، يعني عنده خاصيات خاصة. يعني كاين فيه مثلا مغناطيس، والبلاصه فاش يكون عندنا مجال مغناطيسي كنقارنوا به ما يسمى بمتجهات، كنعرفوا ما يسمى بمتجهات المجال المغناطيسي. متجهات المجال المغناطيسي كنعطوا هذا الرمز بي، رمز بي كيتسمى متجهات المجال المغناطيسي. ونكشف عن وجود المجال المغناطيسي سواء باستعمال جهاز كيتسمى تسلامتر او لا باستعمال ابره ممغنطه. اذا بي نسمي كذلك بي، هاد بي هذه بي كنسموها بشده المجال المغناطيسي، شده المجال المغناطيسي. وناخذها بالتسلا، بالتسلا، رمزه هو تي، نرمز له بالتي كيتسمى تسلا. بحال قلنا مثلا دابا 1 ميلي تسلا هي 10 أس ناقص 3 تسلا، جاتنا من اسم الجهاز اللي كيقيس لنا شده المجال المغناطيسي اللي كيتسمى بجهاز التسلا متر. هذا فيما يخص بعض العموميات اللي غادي نشوفوها. كذلك غادي نشوفوا الان تابع تلك العموميات. غنشوفوا الان واحد الاساس كيتسمى اساس فريني، اولا تنقولوا مثلا معلم فريني. يعني هذا المعلم او هذا الاساس كيمكننا من دراسه الحركات المنحنيه، وبالضبط حنا غنستغلوه فاش عندنا حركه دائريه كنستعملوا واحد الاساس خاص او واحد المعلم خاص كيتسمى باساس فريني. اذا هذاك الاساس فريني جسم يتحرك، مثلا الجسم عندنا وصل لهنا، هذا هو مثلا جسم متحرك، مثلا هو موبيل ام الى هذه النقطه. شنو الاساس فريني؟ فيه متجهات ديالو، هو معلم متحرك، عنده متجهات ديالو، عنده اي و ان. هاد اي كتسمى هي كتكون مماسيه، و ان كتكون منضميه. كيفاش داير هاد ان؟ هنايا هاد المعلم فهو متحرك، مثلا في هاد النقطه هذه هي كتكون ان نحو التقاعد، وكتكون اي مماسيه للمسار في منحى الحركه. مثلا بغيت ندير مثل مثلا في هذه النقطه هذه، في هذه النقطه كذلك غتجيني في هذه النقطه، غتجيني مثلا ان ها هي نحو المركز، نحو المركز، وغتكون كذلك اي كتكون مماسيه، هذا كنسميه باساس فريني، فهو معلم متحرك. يعني جسم وصل لهذه البلاصه غادي يتبعوا المعلم، كان هنا غادي يكون فيما الجسم فيما كان الجسم تيكون هذا المعلم لاصق بالجسم. اذا هذا الاساس خصنا نتعلموا كنديروا الاسقاط فيه. ناخذ مثلا التسارع، مثلا متجهات التسارع، متجهات مثلا على سبيل المثال متجهات التسارع اجي. دابا هذا التسارع اجي كنا في المعلم العادي ديكارتي او اي جي كنا كنكتبوا اجي باش نقول الاحداثيات ديالو كنقولوا ا اكس و ا ايغري، يعني اسقاط وافقام و اكس، اسقاط وافقام محور ايغري. هنا فاش نكونوا خدامين في اساس فريني غادي نغيروا طريقه الاسقاط. اش غنكتبوا؟ تنكتبوا ا تي ولا تنكتبوا ا ان، ما تبقاوش نقولوا اكس و ايغري، تنقولوا تي ا تي يعني مركبه مماسيه، ا ان مركبه منضميه. صافي. اذا هنايا ان التسارع ا جي كيتكتب على الشكل ا تي زائد ا ان. ا تي كتسمى بالمركبه المماسيه طونجونسيال، ا ان كتسمى بالمركبه المنظميه. الا بغينا المنظم ديال التسارع القيمه الراسين ديال ا تي او كاري زائد ا ان او كاري. في هذه الحاله شنو هو التعبير ديال ا تي؟
وشنو هو التعبير؟ نقبلوا أن أ تي هو دي في على دي تي، أن هو في كاري على رو، مع أن رو كيتسمى بشعاع الانحناء. في حالة ما إذا كان عندنا المسار دائري، في حالة ما إذا كان المسار دائري، في هذه الحالة كتولي رو كتساوي هي شعاع. فهم هذا فيما يخص متجهات التسارع أجي. الآن هنايا عندنا واحد دقيقة مشحونة تحمل شحنة سالبة. هاد البلاصة هادية، هاد الحيز من الفضاء فيه مجال مغناطيسي، ونعبر عنه بمتجهاته بي، وهذا مجال مغناطيسي ولكن إلى الخلف. غادي نشوفوا هاد المجال المغناطيسي فهو نعتبره منتظم، يعني فشدته فهي تبقى ثابتة. الآن عندنا دقيقة مشحونة جاية بحال هكا، هاد الدقيقة المشحونة جاية بحال هكا، هاد الدقيقة المشحونة جاية بواحد السرعة في0، وهازة معها شحنة سالبة. الآن لاحظنا تجريبيا أنه هاد الدقيقة المشحونة فاش غتدخل لهاد الحيز من الفضاء، هاد الإطار في الحيز، شنو وقع ليها؟ فهي وقع لنا، لاحظنا أنها انحرفات بحال الشكل هذا. إذا عند دخول الدقيقة المشحونة إلى المجال المغناطيسي نلاحظ هناك انحراف ديال هذه الدقيقة. هنا يطرح السؤال، دابا هاد الدقيقة هنا كانت جاية الحركة ديالها فهي حركة مستقيمية فقط. هنا إذا اعتبرنا أن الدقيقة فهي كتلتها مهملة، إذا الوزن فهو مهمل، فهي في هذه الحالة فهي معزولة ميكانيكيا. هنا فاش دخلت لهذا الحيز ديال الفضاء كاين هناك انحراف. نطرحوا السؤال، اشنا هو السبب ديال الانحراف ديال هاد الدقيقه هذه؟ اذا هناك لابد من وجود قوه. هذه القوه كنسميوها بالقوه المغناطيسيه او قوه لورنتز. اذا نشوفوا الان شنو هي القوه المغناطيسيه. غنديروا القوه المغناطيسيه او لا كنسميوها بقوه لورنتز. اذا هذه القوه هي السبب في انحراف هذه الدقيقة. هنا غادي نقتصر فقط على الحالة اللي غتكون فيها في عمودية على بي. بعد هي في زيرو هي بحال هكا وبي غادا داخل. نعم. قلنا أن سبب الانحراف ديال الدقيقة هو وجود قوة مغناطيسية كنسميوها بقوة لورنتز. يعني أي دقيقة كانت مشحونة وجاية بواحد السرعة في داخل المجال المغناطيسي، طبعا ناخذ على اعتبار الزاوية ما بين في و بي، فهي تخضع إلى قوة كتسمى بقوة مغناطيسية أو نسميها بقوة لورنتز. هذه القوة ما تعبيرها؟ عند التعبير هذه القوة التعبير ديالها بحال هكا، اف، هذا هو التعبير ديالها، اف تساوي هي كي في متجه بي. هذا هو التعبير ديال القوة المغناطيسية. إذن كي هي الشحنة، في هي متجهة السرعة وبي متجهة المجال المغناطيسي. تيبقى الآن هذه القوة شنو هو المميزات ديالها؟ هنا نهضروا على مميزات القوة المغناطيسية F. إذا ما هي مميزات القوة المغناطيسية F؟ المميزات القوة المغناطيسية بالنسبة لنقطة التأثير، باعتبار أن الدقيقة تكون يعني نقطية، نقولوا هي الدقيقة نفسها، باعتبارها نقطية، هي صغيرة جدا نقطية. خط التأثير فهو عمودي على المستوى المكون من في و بي. بالنسبة للمنحى كنستعملوا قاعدة الأصابع باليد اليمنى، كيتسمى يحدد باستعمال قاعدة الأصابع الثلاث لليد اليمنى. غادي نشوفوا أمثلة في هذا الشيء. بالنسبة للشدة لاحظوا معايا، بالنسبة للشدة هنايا قلنا اف، التعبير ديال اف قلنا اف هي
كي في في متجه بي. إذا بغينا الشدة أو المنظم شفنا في السابق كيفاش نحسبوا الجدول المتجهين. إذا اف غتكون هي كي قيمة مطلقة لكي فوا في فوا بي فوا السينيس ما بين في و بي. ولكن نحن سنقتصر على الحالة اللي غتكون فيها في عمودي على بي. ولا كانت في عمودي على بي يعني الزاوية ديالها 190 درجة، يعني غتكون الزاوية اللي ما بين في و بي غتكون عندنا 90 درجة، يعني غتكون عندنا اللي غتجينا واحد، غتبقى لنا فقط هي اف غتجي هي قيمة مطلقة لكي فوا في فوا بي. اف ناخذوها بنيوتن، كي بالكولوم، في بالمتر بار سكوند، و بي بتصل على شدة القوة المغناطيسية. أنا نشوفوا أمثلة. غادي نشوفوا أمثلة ديال التحديد ديال المنحى اف. كنا باش نحددوا المنحى ديال اف كنستعملوا قاعدة الأصابع الثلاث إلى اليمنى، يعني كنستعمل اليد ديال اليمنى وكنستعمل الأصابع ديالي. أول الإشكال اللي مطروح شوية يعني كتكون صعيب أنك تخدم بيدك. إذا شنو درنا؟ غادي نستبدلوا اليد باستعمال ورقة. هاد الورقة كتنوب على اليد اليمنى، هاد الورقة هي اليد اليمنى. لاحظوا واش عندنا في هاد الورقة هنايا، كاين عندنا هنا كيف في، هنايا اف، هنا بي إلى الخلف. إلا قلت الجهة الأخرى اش كنلقى كذلك؟ كنلقى هنايا اف، كنلقى كيف في، وكنلقى بي إلى الأمام. إذا باستعمال هاد الورقة اللي كتنوب على اليد اليمنى غادي نحدد المنحى ديال اف. نبداو بالمثال الأولاني. أول مثال الأولاني بعدا شوفوا بالنسبة للمثال الأولاني، لاحظ هنايا. إذا خصني نحدد الكيفية الأولانية. أولا هنايا في كيف هي موجبة، إذا كانت كي موجبة غتكون كيف في غادا في هذا المنحى هذا هو. إذا يعني أن كي في و في عندهم نفس المنحى. غادي نجي نشوف هنا بي الأمام، غادي ناخذ الجهة اللي فيها الأمام، يعني فيها غادا في هذا الاتجاه الآخر. غادي ناخذ بحال هكا، نجيب بحال الشكل هذا هو، لاحظ بحال الشكل هذا هو. نعم، ها هي بي الأمام، هي الأمام، كي في هذا المنحى هي في هذا المنحى. إذا اف ستكون نحو الأسفل، إذا اف غتكون نحو الأسفل. ناخذ المثال الثاني. المثال الثاني عندنا بي إلى الأمام كذلك. عندنا هنا كي سالبة. إذا كانت كي سالبة يعني أن كي في غتكون العكس، باش غنضرب متجهة على السالب غتكون معاكسة لفي. ها هي المنحى المعاكس، يعني أن كي غتكون العكس ديال كي في. إذا غادي نشوف ها هي بي الأمام، ياك ها هي بي الأمام، ولكن كي في معاكسة مع خصني نقاد كي في ونخلي بي الأمام. ندور الورقة بحال هكا، خصني ندور الورقة بحال هكا، ندور الورقة بحال هكا، ندور الورقة. اش غيبان ليا؟ غتولي لي ها كيف في بحال هكا، ها كيف في بحال هكا، ها بي الامام، ها بي الامام. اذا اف ستكون نحو الاعلى، اذا اف غتكون نحو الاعلى. ناخذ هذا المثال الاخر كذلك. هنا بي الى الخلف، غادي نقلب الورقه وغادي ناخذ الجهه ديال الخلف. لاحظ دابا هنايا كي سالبه، غتكون عندي كي في بحال الشكل هذا. دونك هذه هي كي في. غادي ناخذ هذا الشيء هذايا، غادي نقاد، خصني نقاد كي في، نقاد كي في بحال هكا، نقاد كي في. ها هي قاديتها، ها هي كي في، ها كي في، ها بي الخلف، ها هي الخلف. اذا اف هي هابطه لتحت، اذا غتكون عندي اف نحو الاسفل. صافي مفهوم. الان هنا غادي نعكس، هنا عندنا اف معطيه وعندنا في معطيه، باغي نشوفوا بي واش غتكون الامام واش نقطه، واش غتكون بي كروه تكون الى الخلف. غادي نجي ناخذ هنا، غادي نشوف، غادي نحاول نشوف هنا كي فهي موجبه، يعني كي موجبه. اذا كانت كي موجبه، لاحظ معايا دابا في المساله هذه كي موجبه، لاحظ هنا كي موجبه، ها هي كي في هذا لو سونس، هذا هو المنحى ديال كي في. اذا هي كي في غادا الفوق، ها هي غادا الفوق. لاحظ في هذه الحاله هنايا ها اف بحال هكا، اف هذا لو سونس، اف هذا لو سونس، كي في غادا الفوق، يعني شنو جاتني؟ جاتني بي نقطه، جاتني للامام. ها نشوف صافي. ما يمكنش ندير المساله اخرى، ما غاتجيني في المساله الاخرى، ما يمكنش غتجيني في المساله الاخرى، ما يمكنش غتجيني بحال هكا. صافي. نشوفوا دابا المثال الاخراني. هنايا عندي كي موجبه، يعني ان كي في نفس المنحى ديال في، ولكن ما عارفش اف. عارف هذه الحاجه، عارف ان المسار، عندي المسار. اذا كان عندي المسار معروف فاف كتكون جايه نحو التقاعد، هذا هو المنحى ديال اف. غادي ناخذ ورقه ونشوف. اذا كي في غادا الفوق، ها كي في غادا الفوق، ولكن شوف هنا اف غادا هذا الاتجاه. خصني نقلب الورقه، باش غتجيني كي في غادا مع في اف. هاي لاحظ هنايا ها كي في غادا مع في، ها اف غادا في المنحى، ها اف غادا في المنحى، غتجيني بي غتجيني كروه.
مفهوم؟ اللي غادي نديرو هنايا قرا. أن ننتقل إلى الدراسة النظرية للحركات الدقيقة المشحونة، وفي هذه الفقرة غادي نحددو طبيعة الحركة ديال الدقيقة المشحونة داخل المجال المغناطيسي باستعمال القانون الثاني ديال نيوتن. يعني حنا قلنا بأن الدقيقة بأنها عندها كتلة مهملة، وبالتالي فالوزن ديالها فهو مهمل أمام القوة المغناطيسية. إذا القوة الوحيدة المطبقة على الدقيقة في هذه الحالة هي القوة المغناطيسية F. إذا أولا هنا عندنا هنا حركة ما عرفتش واش دائرية ولا ماشي دائرية، المهم بالنسبة للمنحنية غادي نمثل فريني، وين غينفعني في هذه الحالة؟ غادي نمثل أساس فريني. إذا آن كتكون نحو التقاعد، وهنا إي كتكون في منحى الحركة. إذا سندرس، إذا ندير دراسة نستعملو في هذه الحالة نستعمل أساس فريني، واللي غادي يكون سهل في الدراسة أحسن من المعلم ديكارتي. إذا سنبدأ بشرط القوة. إذا قلنا شرط القوة، القوة الوحيدة، إذا شرط القوة إذا القوة الوحيدة المطبقة هي القوة المغناطيسية. إذا بإهمال وزن الدقيقة تخضع فقط للقوة المغناطيسية F. شنو قلنا القانون الثاني ديال نيوتن؟ القانون الثاني ديال نيوتن تيقول لنا بأن المجموع ديال القوى الخارجية كيساوي ام ا جي. إذا القوة الوحيدة هي F. إذا غتكون عندي F كتساوي هي ام ا جي. لاحظوا الآن دابا هنايا، لاحظوا هاد المتجهتين، لاحظوا هاد المتجهة F والمتجهة ا جي. إذا فهاد المتجهتين فهما متجهتين مستقيميتين، يعني أن لF و AG نفس الاتجاه ونفس المنحى، لأن الكتلة فهي مقدار موجب، وبالتالي فهذه القوة المغناطيسية كتكون انجذابية مركزية. هذه القوة المغناطيسية F، ياك؟ وهنا هذا هو التسارع AG، صافي. إذا بغينا المنظم ديال التسارع AG، إذن AG كيجينا هو F مقسوم على N، يعني المنظم ديال AG هو المنظم ديال F مقسوم على N. واش شفنا قبيله بأن F هي القيمة المطلقة لكي فوا V فوا B مقسوم على N، هذه قيمة التسارع. كنديرو الإسقاط، غنديرو الإسقاط، ولكن هذا الإسقاط ما غيبداش في المعلم الديكارتي. ما غاديش نكتبو ا جي، ما غاديش نديرو هنايا، ما غاديش نكتبو ا اكس و ا ايكغيك، لا، غادي نديرو ا تي وغادي نديرو ا ان. حقاش حنا خدامين دابا في اساس فريني، ما خدامينش في معلم ديكارتي. اذا ا تي، لاحظ بان ا تي هو الاسقاط ديال ا جي وفق اي. اذا لاحظ بان ا جي فهو عمودي، غيعطينا هنايا صفر. ا ان مع ا جي في نفس المنحى، دونك هي نفسها، دونك هي ا جي. وهذه هاد ا تي راه درنا قبيله هو دي في على دي تي، و ا جي التعريف ديالها ان هو في كاري مقسومه على رو. هنايا هذه تساوي كذلك هاد ا جي، هو عندنا التعبير ديالو هو القيمه المطلقه لكي فوا في فوا بي مقسومه على ان. لاحظوا الان هنايا من العلاقه الاولانيه، من هاد العلاقه هذه، اش غنستنتج؟ ان دي في على دي تي كتساوي صفر. لاحظ شنو غنستنتجو؟ إلا كانت دي في على دي تي كتساوي صفر، هذا تعني بأن الفي فهي ثابتة، بمعنى أن هذيك السرعة البدئية اللي كانت عند الدقيقة المرة الأولانية هي اللي بقات عندها طول المسار، إذا السرعة فهي ثابتة. إذا كاين هناك نوع من النظام، إذا فالحركة فهي منتظمة. أنا نبقى البحث عن الشعاع من هاد العلاقات الجوج هادو. لاحظ من هنايا هاد العلاقتين، شنو نكتب؟ عندي في كاري على رو كيساوي القيمة المطلقة لكي فوا في فوا بي مقسومة على ان. هنا رمز الشعاع برق باش نتأكدش بأن الحركة راه دائرية. هنا لاحظوا كاين واحد الاختزال، غتشدي هاد الكاري مع هاد في، شنو غتبقى لي؟ غتبقى لي واحد، غتبقى لي في على رو كتساوي القيمة المطلقة لكي فوا بي مقسومة على ان. غنضرب هذه في هذه كتجيني هي رو، كدير الطرفين مع بعض كتجيني رو، غادي نهبط هذه لتحت
غتولي عندي هي نجيب هذه لهنا، غتولي عندي هي ام في في مقسوم على القيمة المطلقة لكي فوا بي. لاحظوا هنا الكتلة فهي ثابتة، في فهي بينها ثابتة، المجال فهو منتظم يعني ثابتة، والشحنة هي ثابتة. إذا كان هذه المقادير كلها ثابتة يعني يعني النار فهي ثابتة، ولا كانت رو ثابتة كنسموها بالشعاع. إذا نقولوا غنقولوا أن الحركة دائرية منتظمة. ما شعاعها؟ هو الشعاع ديالها هو يساوي هو ام في في على القيمة المطلقة لكي فوا بي. هذا هو الشعاع ديال الحركة. إذا فيما يقولنا قلنا ال يساوي ام في في مقسومة على كي. ناخذ بعض الأمثلة مثلا، إذا بغينا نديرو بأن الحركة دائرية منتظمة راه خصنا نديرو جوج القوى ونديرو القانون الثاني ديال نيوتن إلى غير ذلك. وهذا السؤال غتلقاوه كيتعاود في أغلب الامتحانات وأغلب التمارين، تلقاو هذا السؤال الأول تيقول لك بين أن الحركة فهي دائرية منتظمة. إذا بينا بأن هذيك الدقيقة اللي كتدخل ذاك الحيز اللي فيه مجال مغناطيسي أن هذا هو الشعاع ديالها. إذا الحركة دائرية هذا هو الشعاع ديالها، يساوي هو ام في في على القيمة المطلقة لكي فوا بي. مثلا هذه العلاقة ممكن نخرج لنا السرعة، ممكن نلقاو مثلا السرعة، نخرج مثلا في ديال الدقيقة هي مثلا غتجيني هي فوا القيمة المطلقة لكي فوا بي مقسومة على ام. مثلا إذا خدينا مثلا الدقيقة المشحونة مثلا هي مثلا سي اي دو بليس. لاحظوا السي اي دو بليس أن كي كيساوي لنا هو جوج واش عندنا هنا جوج زائد. شنو غتولي عندنا العلاقة الآن؟ غتولي عندنا غنكتبو ار ديال سي اي غيساوي هو ام ديال سي اي فوا في مقسوم على كي هي جوج فوا بي. هنا السرعة راها ثابتة و بي فهو المجال المنتظم. درنا مثلا اي بلس ليثيوم، أيوا الليثيوم غنكتب ار ديال اي يساوي ام ديال اي فوا في على فوا بي، لأن كي ديال اي كتساوي هي هذا فيما يخص حركة الدقيقة المشحونة. غادي نشوفو الآن التمارين ديال هذا الدرس هذا.